Welcome everyone. We are so happy that you're here and we are going to start right now. Thank you. احساسي اول لما الفيلم اتعرض مش مصدق يعني مش مستوعب انه جت اللحظه دي اخيرا اللي هنشوف الفيلم على سكرين كبيره وناس كتير تتفرج. اكتر رياكشنز الواحد اتبسط بيها يعني لما الفيلم اتعرض هو انه الناس كونكتد للفيلم بشكل او باخر او في ناس ريليتد للفيلم او حاسوا ايه ده انا حصل لي موقف مشابه ده بس بحاجه مختلفه.